صباح الخير. أغلبنا عرفنا دلوقتي إنه الطفل أو الشخص اللي عندهم توحد بيبقى عندهم اختلافات حسية. يمكن أوضح حاجة بتبقى الاختلافات الحسية في حاسة السمع. هما بيبقى حاسة السمع عندهم حساسة زيادة عن اللزوم، وبيقدروا يسمعوا أصوات إحنا يمكن يعني مش بنسمعها. يعني هم ممكن يبقوا قاعدين مثلا في أوضة سامعين الصوت، حاجة خناقة بتحصل بره في الشارع، صوت التكييف العالي، صوت حد في الشقة اللي جنبنا بيشطب الحمام. الأصوات المتداخلة دي كلها بتبقى بتسبب لهم ازعاج جامد قوي. وفي منهم لما بيعبر عن نفسه بيقول انه يعني كأنها ألم، ألم حقيقي. يعني مش بس انه هو منزعج او متضايق من الصوت العالي، لا يعني ده بيسبب له ألم ملموس. طبعا احنا يعني عايشين في مصر، وبالذات في المدن الكبيره زي القاهره وكده، يعني الدنيا بتبقى زحمه ودوشه وضوضاء جامد، ومش هنقدر نتحكم يعني في البيئه بتاعتنا. يمكن نقدر في المدرسه في الفصل او في البيت في اوضه النوم بتاعته، لكن مش في كل امور حياته يعني نقدر نتحكم في الصوت او الدوشه اللي حوالينا. انا لما بنتي كانت في مدرسه احتياجات خاصه، كانوا موجود في الفصل عندهم السماعات معينه علشان يلبسوها لو هم متضايقين من الصوت العالي او حابين يركزوا. فانا عجبتني الفكره، وقلت يعني انا بقالي 4 5 سنين عارفه انه بنتي عندها توحد، وفهمت انها عندها اختلافات حسيه. ليه ما ريحهاش؟ ليه ما فكرش في ايه اللي ممكن يريحها؟ فاشتريت واحده برضو، خليتها معانا في البيت، وحطاها دايما في شنطه المدرسه، وبنسافر بيها، بنخرج بيها لو حبينا، علشان لو في اي مكان الصوت عالي عليها قوي او هي اتضايقت او انزعجت تقدر تلبسها. هوريكم السماعات اللي عندها. هي دي بتتفتح كده وبتتلبس، في منها مقاسات. دي كانت مقاس الاطفال، وفي منها اصغر واكبر. آه، طبعا يعني مش عايزه اقول لكم بتكتم الصوت ازاي. وده يعني بيساعد قوي. ممكن مثلا لو ابنك قاعد بيحل الواجب وعايز شويه تركيز، مثلا مش قادر يركز من صوت التلفزيون اللي في الاوضه اللي جنبه، او مثلا انتي حبيتي تشغلي المكنسه او الخلاط، او عندكم عمال في البيت وهو يعني مش قادر، يعني مش عارفه توديه في حته تانية، فليه لا؟ ليه لا يبقى عندنا؟ مادام في حاجات تريحنا يا جماعه استعملوها. آه ومش بس جوه البيت، يعني بره البيت. انا على طول شايلاها في شنطتها، علشان لو احنا مثلا في اي مكان وفي دوشه جامده قوي، ممكن هي تلبسها على الاقل تهدى شويه وخلاص. ولما يبقى في حاجه تانية تجذب انتباهها، مثلا قاعدين في مطعم والاكل جه، خلاص مثلا يعني حاجه دلوقتي هتشغلها، او يعني احساسها هيبقى مشغول بحاجة تانية. مثلا فرح اختي هي لبست السماعات، وانا ما همنيش ساعتها، ولا هي كمان همها. هي عايزة تفرح وتنبسط، وعايزة ترقص مع العروسة والعريس، وانا شايفة انه هي من حقها، بدل ما كانت تبقى متضايقة وزعلانة من الصوت العالي من الدي جي او من العدد الناس، واحنا نبقى متنكدين. مادام في وسيلة يا جماعة ان احنا نريح الطفل بيها، ليه ما نستخدمهاش؟ انا عارفه انه في ناس بتبقى قلقانه من نظره الناس، وحد باصص، التنمر البصري زي ما بيقولوا، حد باصص يقول ايه ده؟ ايه اللي هم ملبسينه ده لبنتهم؟ هي عامله كده ليه؟ هي لابسه كده ليه؟ آه، ايه السماعات دي؟ ده ايه ده بالظبط؟ يعني آه، نصيحه كأم الطفل عندها توحد وبقالنا في الموضوع ده 10 سنين، الناس مش هتبطل كلام. فلو ابنك او بنتك منزعج هيقول لك ايه ده؟ شوفوا الام سايبه بنتها ازاي متضايقه من الصوت. ما حد يجيب طفله آه،
حفلة زي كده ولا فرح ولا سينما في السن ده، لو لبستيها السماعة، ايه ده؟ ايه اللي هي ملبساه لها ده؟ حد يعمل كده في بنته ولا ابنه؟ ما يقعدوا في البيت بقى وخلاص. فانتي بصي كده كده يعني هيتكلموا عليكي، فانت اعملي الحاجة اللي تريحك وتريح بنتك او ابنك بس، من غير ما ناخد بالنا. ولو يعني مثلا الطفل يعني طفل كبير شوية مراهق مثلا ومتضايق من الشكل ده، في السماعات اللي هي الكبيرة دي اللي بيلبسوها الشباب عشان يسمعوا ميوزك وكده، وبتبقى هي اللي هي اسمها نويز كانسلنج هيدفونز، هي معمولة انها تسمعي منها الموسيقى يعني يعني تقلل الصوت اللي جاي من بره. فخليه يلبسها ويحطها في الموبايل او يحطها في جيبه، وكأنه بيسمع ميوزك لو هو متضايق من انه حد يبص له بصه مش كويسه. وفي دلوقتي كمان جديد سماعات صغيره قوي بتتحط جوه الودن، عامله زي السدادات كده اللي بتتحط وقت السباحه، دي برضو بتقلل قوي نسبه الصوت. وبرضو اهي حاجه مش باينه وممكن تتلبس، ومثلا لو بنوته شعرها يبقى مغطيه، او لو ولد يبقى لابس لابس كاب ولا حاجه فمش هتبان. وبس المهم ان هم يكونوا يعني مرتاحين، ده اللي احنا عاوزين نوصل له. لانه فعلا حاجه زي كده ممكن تفرق، انه اليوم يبوظ، او انه هو يعمل الواجب، او ان انت تنبسطي في خروجه، او ان انت تفكي عن نفسك شويه، او ان انتوا تعرفوا تركبوا مواصلات او طياره او اتوبيس او حاجه زحمه. فكل وسائل المساعدة دي موجودة. في حاجات منها بتتباع في مصر، وفي حاجات منها بتتباع بره مصر، ممكن نطلب من اي حد جاي قريب يجيبها لنا. دي حاجة يعني انا شايفة انها يعني فعلا تمنها فيها وهتستعمليها كتير. انا كنت جايباها على اساس ان انا مادام هي بتستعملها في الفصل اجيبها لها، استعملناها كتير قوي في البيت وبره البيت. وبصراحة يعني لما دي تكبر عليها هشوف لها حل تاني، يمكن الحاجات الصغيرة دي لانها يعني كبرت شوية دلوقتي، فممكن اشوف لها وسيلة تانية مريحة. شكرا.